هذا احبه. طيب. شنو وين تاكلين؟ شو تسوين؟ شفطين؟ يلا وينهم؟ طيبة هاي. استهتار. 80، 98. زين. قوي. لا، مو زين. زين، لا. بين على السبعينات، يلا. يلا. عادي عادي، سبعينات، ثمانينات. يجون لو لا؟ قلبي لسه راح اعرف. نسميها. ها، دزوا ولا لا؟ 50، 80. ما موجودين. أنا عمري كله ما انهزمت من العمر أبد، لأن العمر ما حبيبي، يلا دزوا guest دا. شرب منه. صحتكم شوي مستعجل، الوقت متأخر. عمري نسد ال live. عمري 100، عمري 200، شو أسوي بالعمر؟ انا عندي بضاعة بدي اعرضها واسد ال live. العمر ركض ركض بينا بالتعب. ما موجودين، 10 دقائق يلا نجي. ما موجودين. 10 دقائق ما نقدر، عندنا شغل. والله 10 دقائق يكون على عقب باكر ما اكل. اني غير متاحة. وانا يا دوب حصلتهم هسه. فرصة فرصة وضاعت. اسوي لكم فيديو شي. لأنه شو اسمه. يلا على السريع، بغرفتي بين 85. يما ابو الملح بالعربانة، وش وين؟ غير تقول لي يما ابو تراب. ابو الملح. بالملح. اي، اكو ابو ملح ابو عربانة كان كله دبيناك. اريد اعلان، دزي لي فلوس، يلا جيبي. الإعلان المجاني خلص. من بنات. وين اعطيك؟ قولي لي من ياهو. جدوره جدوره. من ياهو ادري. هاي هذني الالوان، دي الالوان. يلا بنات، اللي تريد جدوره عيني. تصوير مو واضح، البث انت تليفونك. البث يمك مو واضح. تليفونك مو واضح. مسح الكاميرا، تليفونك عيني، مسح تليفونك، بثنا واضح. 17 نصور بيه وماسحين الكاميرا. بعد بعد. منو هاي؟ جواريب. امك. دكتور. إلي. شاقين وياي. هذا مانع تزحلق. يا تزحلق. يا تزحلق، لا اقوم ازحلق هسه. والله العظيم. عندي هيك جواريب، وانا اليوم اشتري جواريب. يلا. زايد. متعلمه، مو بيدي. كبار وصغار ما تزحلق. وقطعيات باكر واشكال. ادزك مو الصبح تراجعين. الزحلق. انت مو تقولين قبل، تقولين باكر ادزك تراجعين. واضح لو ما واضح؟ يلا والله عيني. صوته. اريد، يلا تعال، طلعت لي جدوره. هذا ما اريد، اعطيني اول مرة الالوان. ماما، اعطيني ما ننسى. الالوان، اعطيني الالوان. واضح لو ما واضح؟ هسه راح عدله. احبك خاله، مواليد 70، ايه. هذا ماما. كيفك، 70، 75، 80، بكيفك، وش ترتاحون خلونا. خلونا كله. اعطيني مقص هاي. سويتها ورد والله. هسه وضح تقول. شنو؟ هاي لغة. ايه، منا القيس منا. بدر الربيع، شكرا عيني. منا، مو منا، منا. يعني شيء. يا بنت طبيعي بعيني هو هيك. واخري. شاركوا البث، خل البنت النت من يضعف يصير مو واضح. هاي طبعا اخذها بعيني. تمام. بس الجدوره. اعطيني مقص، اعطيني غيره. باردة. تعال شيلي هاي الاكل من يمي من هنا. باردة، كلش باردة. يلا من وين؟ صار واضح. شيليها كل. صار واضح. هذا اللي جدوره الوان، صار لي سنتين اطبخ بيهن وشفتوهن. ايش قد سالتوني، ايش قد سالتوني عليهن. امانه الله ذنيتها بالمطبخ مالتي، صار لي سنتين اطبخ بيهن وسعرهن مناسب. بابا نزل هنا، انا مناسب. او عندي غالي ورخيص. يعني تردين رخيص، تردين غالي، كيفك. انا من مقطعهن، شو عليهن؟ باعيهن. عيون انا طلعت. قاعد العب رياضة واشاهد ال live. هنا جيبي ورقة. صفطيهن سيتات وطني اياها. اي حبيبي، الحبيب براسي. دز رصيد ودز. حتى اذا انا ما يصير اجيبيها. قدام كان يوميا انا اطبخ قبل لا اجيب. هذا ايش يكتبون بالبث؟ باع على البث بالتليفون. دا اسوي هاي. طيب مقص ماما. منار قولي لها شو تريد خلي تشوف. منار ايش تردين؟ شي اي كتبت لها وانا. لا ذني مو ب 18 اخذتيها، ذني عندك العادي. اكو جدوره 3 ب 18. وياها. وياها مطاوع. يابا وين هذا الرخص؟ هذني غير جدوره. اول ما تحطين على النار يعطبن. اي اشتريتهن لعتين باقتهن غير اشتريتهن. ذني 3 جدوره وطاوه. هذا ثقيل، اكو خفيف تحطيه على النار يصير عطاب ويحترق، واكو جدر ثقيل، هذا ثقيل. كل شيء اكو بالسوق، اكو جدر ب5 واكو ب15، اكو نفسين ب15. روحي تقول اخذتهن ب50. روحي بالسوق اخذي الباكيت وشوفي، قولي لي هذا بيش الثقيل، اكو خفيف. اليوم انا رحت عملت على الطباخ هذا القزاز، القزاز المنضدي، قال لي هو ب35 واكو ب18. قلت له ها شنو؟ قال لي خاله هذا خفيف، البواري مالته تموع والعيون تهور، تموع تنتهي، وهذا الاصلي 35 وهذا العادي ب18، ونفس الكرتون ونفس الشكل. فلا تقولي لي اللي ماخذاته التن باعي هذا ثقيل، يوصلك وتشوفي، يوصلك وتشوفي. خوش حاجز برصيد، راح اشوفك الالوان. هذا لون، هذا لون، سعر 35. اللي تريد انا هسه هن ذني امانة الله، هذني غير بدي اعرضهن، ذني كلهن انحجزن من الظهر. قلت لكم 40 كيلو شاي، 40 كيس راحن، كلهن انحجزن من قلت لكم الظهر، كلهن علي الزهرة، ذني كل المحجوزات. بس دا اشوفكم اللي تريد الطب. ماما هذا قبل لا تعرضي هذا ايش قد سعره؟ وين؟ هذا هذا شو اسمه ايش قد قلت لك كتبنا عليه؟ ما يهوى شوفين انا اعرف 55. هذا 55. 55. هذا لون، شوفنا هذا لون، 3 جدوره وطاوات، وهذا الحجم الكبير. ايش قد سعرهن هسه ذني؟ 35 الحجم الكبير، اكو صغار دير بالكم. خل اثبت لكم رقم بالشاشة، مريم ردي للرقم. هذا حجم، هذا لون. تعال طيني. يلا بعد ما سويتي لي انا قعدتي. هسه فتحتها الماما. غير سوي لي انا هيك تعطيني اياها. هذا من جوا. تمام. هسه شوف من قلت لها قبل شوي ايش قالت؟ ميسر ردي للرقم. قالت انا ابقى واقفة. ميسر ردي للرقم. لا تحجزي. لا تحجزي. ما احنا ذني محجوزات ترى. هذني محجوزات لا تحجزي. شوية ماما هيش تعالي. ميسر ردي للرقم. ميسر فتحناه انا وامي بس اخذي. لا تقعدين على الحجز ولا تحجزين لاي واحد. دا اشوف اني بعدين نجاوبهم. انا اعطيني التليفون، انا دا اقول لك ما اريد حجز. شيلي هاك. ميسرة بس اعطيني امي وخر، اعطيني اياهم وخر. ربيهم ميسرة بالقاع، امي اعطيني. 6 7 8 4. لو تقوم تعيط، لو تقعد هذا الرقم ثبته بالشاشة، هذا الرقم مالتنا. شلون احجز؟ هذا الرقم ثبته بالشاشة. سويهن يمك وطيني اياهن، كمليهن يمك وطيني اياهن، لا تعطيني اياهن. صح كمليهن يلا. تعالي تسوي لي. قلت لها وحطيتها، قالت لي راح اسويها، تقول لي غير فتحت لك اياهن. الطين الثالث. ماما هذا هو هاي. هذا لون. هسه راح اعرض لكم كل الالوان. حبيبتي هاي مو اعلانات، لاني اليوم جبتهن. اليوم جبتهن. هنيالك ام علي، ايوه هنيال. لاني اليوم هذا لون. هسه راح اعرض لكم الالوان. هاك يا عندنا، تعالي خذي منه. هسه تقول لكم اسعارهن هي، هسه تقول لكم الاسعار. حبيبتي السعر 35. شوفتكم لونه screen وعلى الواتساب. بنات بلا اتصال فدوة، انا ليش ما ابيع؟ ضوجني. انا ليش ما ابيع؟ الدنيا تحترق. مو تقولوا لي معلي بيعينا ما ابيع. توصيل موجود 5000. توصيل موجود عيني. ذني 55 حبيبتي كلهن. انا نفس السعر. داخلهن يقول زيتي داخلهن؟ خبل داخلهن. ما استقبل بالبيت عيني. بنات ما استقبل بالبيت. حجز على الواتساب، رقم مثبت بالشاشة. هذا لون. سكريني وطبي. شكرا شركة رضا كاظم. هذا لون. بطن العلاقة. سعر 35. الرقم هذا بالشاشة. وينه؟ سعر 35. الرقم هذا بالشاشة. عليكم السلام. اي الحجز برصيد ينخصم من السعر، القطعة من السعر. بعد من ذني، لا بعد من ذني اريد. اكو بعد به الالوان. باعوا هذا مرمري. يابا باعي هذا مرمر. هذا بلون المرمر. توصيل 5. هذا لا تفتحين، تقول تريد من هذا بعد. هذا لون. نفسه؟ هذا لون المرمر. لون المرمر. 35. اي سعر 35. هذا كلش كبير عيني. هذا الجوه ياخذ 7 كيلوات تمن، كبير. الجوه كلش كبير بنات. يقولون خلينا نشوف بطنه. ها. فافون مو ستيل. باعي جلف فوق عيله جلف. بعدك لون. ماما هاي العجاش خلاها. لا لا ليش انا ردت احمر؟ نفس اللون ماما، نفس اللون. شوفي لي يا بالله، انا قلت له احمر اريد. خاف هذا بالاحمر. احمر وجوزي وبيجي. اعطيني يا بالله فتحي. لا ما هو هذا نفسه. اعطيني هذا خلاص. لا كل الالوان ما معطيني اياها ولا لون معطيني. لا هذا غير شيء ما يروح الصبغ ابد. صار هن سنتين عندي اطبخ بيهن. بس رجاء لا حد يكرر التعليق. عندي الجملة، لا عندي منين جملة؟ منين جملة؟ سعر حبايب 35. ما يروح اللون. الرقم موجود بالشاشة. يا لون هذا؟ اسود؟ اسود لزق. ايوه لاني اراد اجيب لهن شلون اصورهن ذني؟ ايش طولهن؟ من نوع عدلتهن. بس عدلي قلق. ذني 60. هذين سعرهم 60. هن والاسود 35. سعرهم 60 ذني. فافون منال العالم هذني ب60. اي حبيبي ب35. هذا جدر منال العالم، سيلوا عليه، روحوا سيلوا عليه. ماما هن نفس هذني؟ هذني لا هذني 60. غيرهن. ايه. هذني 60 دارد والله. هذني 60 سعرهم. 60 سعرهن. يوصلك الجدر وشوفي. الرقم هذا موجود بالشاشة. يقولوا شوفينا بطنهم، شوفينا بطنهم. سعرهم 60 ذني. باعي. سعرهم 60. لا ما نبيع مفرد. وهذا الثقيل، الثقيل مو الخفيف. باعي. هذا الثقيل مو الخفيف، اكو خفيف واكو ثقيل. وعلى اليد مالته. يوصلك الجدر وشوفي. توصيل 5000. اي سعر باع اليد 60. باع اليدات. جدر احلى من جدر. ها تشوف. معروفات، ذني ماركة معروفة.